لكم فيديو جديد. اليوم وياي بنت خالتي رهف. Hello. طبعا اليوم الفيديو حيكون على لعبة ملكة الموضة. قبل بداية بالفيديو لا تنسون تضغطون like، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات، وبس خلونا نبدأ. طبعا أول شيء حشوفكم هدومي، طبعا صح رهف؟ الفساتين هذولا، هذا عندي وهذا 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 وهذا. طبعا انا علقت كل ساعة اقول هذا وهذا. هذول التيشيرتات طبعا انا مستوى 9 ورهف يا مستوى مستوى 5. Okay، طبعا رهف هي يعني مو صار لها هواية من منزل اللعبة، صح رهف؟ إيه. طبعا هسه اشوفكم همينة الاكسسوارات، طبعا بس هذني. فحلبس لي هذا اللبس، طبعا like ما حطلع برا البيت، طلعوني برا البيت. طبعا حروح اشوفكم الفساتين، بس اشوفكم الفساتين طبعا. تمام. تمام. طبعا انت رهف ايش قاعدة تسوين؟ انا قاعدة اختار لي شعر. Okay. طبعا شوفتكم الفساتين اللي عندي وشوفتكم الجداد. هسه حروح اشتغل بالمطعم. لا ما عندي طاقة، فحروح اشوفكم الشعر طبعا. ايوب، شنو رأيك بهذا؟ رأيك بهذا حلو؟ شفتي هذا؟ تمام. طبعا حلو الشعر مال رهف. طبعا هي تقول لي على هذا الشعر طبعا. الكبة. تمام، هي تحكي على هذا الشعر الكبة، بس حلو يعني عجبني. الشعر مفتوح. الكبة. أنا طبعا هم أدور لي على شعر. الأسود حلو. طبعا رجعت لكم حشوفكم أزياء هارلم. طبعا حشوفكم الأزياء مالتها. Wow، فستان حلو مال هارلم هذا. اوه أزياء حلوة يعني مال هالمدينة، لايقة لها الصراحة. مال واحد يجي يتمشى بهالمدينة ولابس هذا حلو. تمام يعني. طبعا هسه حزور رهف. طبعا رهف حزورك، okay؟ عادي عادي. طبعا نزلت رهف. Hi، شعرك حلو بس لونه مو كلش لايق لونه يعني. زوريني وشوفي شعري غيرته. اوه طاقة، طاقة طاقة، ادوني طاقة، ادوني طاقة، اريد طاقة. هذا الثوب لايق علي، شوفي هذا الثوب لايق. حلو. تمام. طبعا انا هسه امنيتي الوحيدة انه يصير مستواي 10، وهسه اريده يصير لان دا يعطيني من هالنجوم، فاريده يصير يعني 10. شوي لايق علي بس ما اقدر اشتري. مستواي شوية الا شوية ويصير 10. هاي شوف شو اشتريت. اوه تمام حلو. تمام هسه انا حشوف هذا الديسكو كله شباب. تمام، بس اقعد ادور على ايش طبعا، او اقول لكم. اشتري هذا. okay. ايه، هذا. وطبعا اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون تضغطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيهات، وبس، peace.